تخيل انه في لاعب لعب مباريات اكثر من بطل في اللعبة نفسها، ومين غيره؟ ذا انكلبل ديمون كينج فيكر. فيكر كسر رقم قياسي جديد ب1000 مباراة في LCK. لحد هون طبيعي، بس المو طبيعي انه لاعب مباريات اكثر من اغلب الهيروز الموجودين في اللعبة، واللي بيقدر يختاروهم كل اللاعبين في مختلف الفرق. فيكر بينه وبين الهيرو المفضل له آزر 88 مباراة. هو حاليا بالمركز الخامس كأكثر لعبا، وطبعا عشان ما بنفع يتقارن مع لاعبين طبيعيين فالمقارنة بتكون مع الأبطال، وفعلا بيستحق. لاعب عظيم وهو يعتبر أيقونة اللعبة وبطل من أبطالها. بداية فيكر في LCK كانت من 2013، وحاليا ما زال بالقمة، وكان بطل العالم 5 مرات. أفضل لاعب في تاريخ الإسبورت بشكل عام، مو بس ليج اوف ليجند. مرتبه الشهري بوصل ل500 ألف دولار، يعني سنويا بيطلع 6 مليون بس مرتبات. هذا غير أرباحه من البطولات اللي وصلت ل2 مليون دولار. فإذا في حد يعتبر جوت الإيسبورت فهو أكيد فيكر. بس يبقى السؤال الأهم، كيف قدر يستحمل اللعبة كل هاي الفترة؟ لأنه أغلب لاعبين لول بيكرهوا نفسهم.